ملخص دور ال 16 من دوري الأمم الأفريقية 2025 2026، ونتكلم كده عن كام ماتش كده من الماتشات وتوقعات لدور الثمانية. فصلي على النبي كده واعمل لايك وسبسكرايب ويلا بينا. مبدئيا وأول ماتش معانا وهي المباراة اللي كانت ما بين السنغال والسودان، الماتش اللي السنغال كسبت فيه 3-1 بعد ما السودان وأخيرا قدرت إن هي تسجل أول هدف ليها في البطولة السنة دي وأول هدف ليها عموما في الأدوار الإقصائية. السودان قدرت ان هي تكسب، يعني تبدأ الماتش بنتيجة 1-0، ولكن بعد كده السنغال ما بتسميش عليهم وبترد عليهم بثلاث اهداف متنوعين وفيهم اهداف حلوة كمان، وبتقدر ان هي تنتصر بنتيجة 3-1 علشان تعدي للدور التاني. بعد كده وفي ماتش في قمة الملل، وهو ده الماتش اللي بوظ لي التوقعات، مع اني بجد بجد كنت عايز اختار مالي، ولكن قلت خلاص بقى اكيد تونس هتعملها المرة دي بقى وتكسب مرة من نفسها كده. ومالي ما كانت بتتعادل مع تونس بنتيجة 1-1 بعد ما ال90 دقيقة خلصوا وال120 دقيقة خلصوا ودخلوا ضربات جزاء، ومالي قدرت ان هي تنتصر بنتيجة 3-2 علشان تصعد هي كمان للدور اللي بعده. وبتكمل في المعاناة بتاعة تونس علشان تبقى مالي هي اللي كسبت تونس في المواجهات المباشرة اكتر. والمنتخبين اللي لازم كل بطولة لازم يلعبوا بعض، يعني احنا السنة دي قلنا اخيرا مش في دور المجموعات مع بعض، خرجوا من دور المجموعات على دور ال 16 قابلوا بعض برضه مفيش فايدة. وبكده يبقى السنغال ومالي بيضربوا ماتش كده مع بعض، هيكون النهاردة ان شاء الله في الساعة 6، وهتكون مواجهة حلوة ما بين الفرقتين. بعد كده كان عندنا ماتش المغرب وتنزانيا، وفوز بشق الأنفس بطريقة غريبة جدا من المغرب بنتيجة 1-0 عن طريق هداف البطولة وهداف النسخة حاليا وهو إبراهيم دياز. في حاجة غريبة جدا، إبراهيم دياز هو حاليا هداف البطولة ب4 أهداف، وهو اللي متصدر صدارة الهدافين، بيجي بقى بعده في رياض محرز بقى وكذا لعيب كمان. والمغرب في أداء مش مقنع تماما، فوز كان المفروض يبقى سهل جدا ومريح قدام تنزانيا، ولكن بتكسب بنتيجة 1-0 بس بكل صعوبة. فماتش غريب وبيعقد شوية الطموحات اللي كانت من جماهير المغرب على منتخب المغرب، خاصة كمان ان البطولة كانت على أرضه. بعد كده والمباراة اللي بعدها اللي كانت ما بين الكاميرون وجنوب افريقيا، اللي فيها قدرت الكاميرون ان هي تنتصر بفوز مريح شوية في الملعب مش كنتيجة، بنتيجة 2-1، لان الكاميرون كانت كسبانة طول الماتش 2-0، وجون جنوب افريقيا ده جه كده في الاخر في الدقيقة مش فاكر 88 باين. فالكاميرون قدرت ان هي تنتصر على جنوب افريقيا علشان تعدي للدور اللي بعد الدور الثمانية، ويكون عندها ماتش صعب جدا قدام المغرب صاحب البطولة. وبكده يبقى النهارده عندنا الماتش التاني اللي هيكون الساعة 9 إن شاء الله ما بين المغرب صاحب الأرض والجماهير قدام الكاميرون، اللي هيكون ماتش عالمي ما بين الفرقتين وماتش جامد جدا ما بين كبار أفريقيا. بعد كده كان عندنا ماتشنا ماتش منتخب مصر قدام بنين، الماتش اللي كان المفروض ينتهي بكل سهولة لمنتخب مصر، وإن ما يبقاش فيه كل كمية المعاناة اللي احنا عانيناها في الماتش ده. ولكن الماتش للأسف محمد حمدي بيجيله فيه رباط صليبي فبيطلع وينزل مكانه فتوح. الماتش منتخب مصر أول تسديدة ليه من بره ال 18 بيقدر إن هو يسجلها هدف عن طريق مروان عطية، ولكن بعد كده بتستقبل هدف غريب جدا ما تفهمش حتى تشيله لمين. يعني أنا يعني انت زيزو فضل قاعد مأخر في الكورة مأخر، وبدل ما كان يوديها لصلاح وتنقل الكورة لا لف وشه ورجع للملعب كله ووداها للشناوي، الشناوي برضو اللي اتضغط عليه فاضطر ان هو يشتتها. فقصة كده بعد كده تروح للعيبة بنين وياخدوا الكورة، تيجي تلعب عرضية تخبط في رجل فتوح وتبقى خلاص هتخش في الجون، فالشناوي يطلع يحاول ان هو يلحقها يردها في نص الملعب، لان صعب جدا بصراحة ان هو يحاول ان هو يوديه على الاطراف. ما احنا برضو يعني ايه، يعني بص هو متحرك بدري سيكا فاهم، فانت ما تقدرش تلوم عليه قوي، وفي نفس الوقت انت الناس اللي بتلوم عليه ان هو مطلعها في قلب الملعب، ما هي صعبة، هو يا دوب شايلها من على الخط، بعد كده يجي واحد يبقى في وسط كل المدافعين هو يقدر يحطها في الجول. فبرضه يعني انت مش عارف في غلط كامل في الماتش كله في الفرقة كلها، خطأ مشترك ما بين اللعيبة علشان بنين تقدر ان هي تتعادل معاك 1-1 وتخلص ال90 دقيقة على كده، وتروح بكرة في اخر ثانية في الماتش
صلاح مع زيزو وبيختار ان هو يسدد، ويا ريته حتى سدد حلو، لا بيضيعها، مع ان هو لو كان باص الكرة لزيزو كانت الكرة خلصت وخلاص، وقدرت ان انت تسجل هدف وتطلع يعني بقى بالماتش في اخر دقيقة. ولكن بتصعب الماتش على نفسك وتخش اكسترا تايم. اه الحمد لله بعد كده بقى في الاكسترا تايم جون لياسر ابراهيم يكسبك الماتش، او يخليك عندك الدافع اكتر ان انت تكسب وتبقى متقدم 2-1. وبعد كده الجون في اخر الدقايق خلاص، في اخر ثواني كده من محمد صلاح بكرة هجمة مرتدة بيروح فيها محمد صلاح والحارس بيطلع عليه من بدري، فصلاح يحطها بوش رجله كده كويسة يعني، وبيعلن عن خلاص رصاصة الرحمة 3-1 لمنتخب مصر. وبعد كده بنشوف الماتش التاني اللي نيجيريا بتكتسح فيه موزمبيق بنتيجة 4-0، وبتبين منتخب موزمبيق على حقيقته. 4-0 ده كتير قوي، فيكتور اوسيمان جاب وديمورا لوكمان جاب، والدنيا كانت يعني فاهم يعني. 4-0 ده كتير قوي، يخرب بيت الافتراء، مش ممكن يعني بجد، ده اكتساح، ده قمة الرعب. والمشكلة في ايه؟ ان هم لسه يعني هيواجهوا الجزائر، ده يا لهوي على الرعب. انا لو مكان الجزائر هبقى خايف جدا من ماتش زي ده. اه الجزائر حاليا اكتر منتخب عربي مقنع، ولسه هنتكلم عنه قدام، ولكن الماتش هيبقى صعب جدا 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 مع نيجيريا. ونيجي بقى للمباراة بتاعت الجزائر اللي كانت ما بين الجزائر والكونغو، الماتش اللي خلص 0-0 لحد الدقيقة 90. وبعد كده بنخش في ال 120 دقيقة علشان نيجي في حوالي الدقيقة 113 كده ولا حاجة، جون للجزائر، وجون بصراحة عالمي، وكانت رصاصة الرحمة تقريبا للمشجع الكونغولي اللي فضل أكتر من حوالي 438 دقيقة واقف في خلال البطولة كلها، واقف بيشجع بلده. طبعا عرفنا القصة اللي وراه، وكان في لقطة كده مش حلوة من لعيبة الجزائر اللي هو كان بيتريق يعني، ولكن كان عن غير قصد تماما، وان هو ما كانش قاصد وما كانش يعرف القصة بتاعت المشجع. ويتقدم له اعتذار، والاتحاد الجزائري جاب المشجع وكرموه واللاعب اللي عمل كده اعتذر له، وكانت لقطة حلوة في الاخر ان انت طالما غلطت تعترف بغلطك حتى لو كان مش مقصود. واخر ماتش معانا، والماتش اللي كان ما بين الكوت ديفوار وبوركينا فاسو، واللي بينتهي بنتيجة 3-0 للكوت ديفوار. وربنا على المفتري يعني، انا مش فاهم، اماد ديالو جايب جون، وديوماندو ده جايب جون، وبرتران تراوري جايب جون. ديوماندو ده اللي هو مفاجأة البطولة والموهبة اللي سعرها اتضرب في آلاف، وكان من كام سنة بس مش بيلعب في حتى دوري محترفين، ولكن بينفجر في البطولة وبيبقى من أصغر اللاعبين اللي بتسجل أهداف في البطولة. منتخب الكوت ديفوار 3-0 قدام بوركينا فاسو، المنتخب اللي هو برضه بوركينا فاسو ده مش ضعيف يعني، ولكن 3-0 للكوت ديفوار، وعماد ديالو عامل اداء عالمي، وكيسيه عامل اداء عالمي. انا مش فاهم احنا هنلعب دول ازاي. وبينتهي دور ال 16 على كده، عشان يبقى عندنا دور الثمانية. عندنا في مواجهات ما بين مالي والسنغال، الكاميرون والمغرب. بعد كده تاني يوم الساعة 6 هيكون عندنا ماتش الجزائر ونيجيريا، وبعد كده في الساعة 9 هيكون عندنا ماتش مصر وكوت ديفوار. اما بالنسبه بقى لتوقعات دور الثمانيه، فبعد ما جبنا في دور ال 16 سبع توقعات صح من 8، ما خيش مننا غير مالي بس وتونس. وبجد بجد انا كان نفسي اختار مالي، ولكن قلت لا، خلي العرب بقى كلنا نصعد سوا والكلام ده. ولكن للاسف ضاعت عليا التوقع يعني ماتش خلصان ضربات جزاء كمان يعني، عشان بس اقول لك هي كانت قد ايه قريبه. ولكن نروح لاول ماتش معانا، وهو الماتش اللي هيكون ما بين مالي والسنغال، واللي في توقعي الشخصي حاسس ان السنغال هتقدر ان هي تنتصر على مالي وتكمل وتوصل لحد نص النهائي وتكمل في البطولة، ولسه مشوارها مش هيخلص دلوقتي. اما بالنسبه للناحيه التانية، ماتش هيكون كويس قوي وحلو قوي ما بين الكاميرون والمغرب، بسبب ان المغرب مش عامله الاداء اللي احنا كنا متوقعينه منها، وايوب الكعبي توقف عن الدبل كيكات وما قدرش ان هو يسجل في الماتش اللي فات دبل كيك. فحاسس ان هو ماتش هيكون صعب ما بين الفرقتين، ولكن اتمنى واتوقع ان المغرب تنتصر وتكسب بالكاميرون علشان تضرب ميعاد مع السنغال في نص نهائي ملحمي. وبنكمل دور الثمانية، وماتش ما بين نيجيريا والجزائر، وماتش هيكون مولع تماما تماما تماما. امل الجزائر الوحيد في الماتش ان القلق اللي نيجيريا عاملاه ولاعيبه نيجيريا، وان هم بيهددوا ان هم ما يروحوش يلعبوا ماتش الجزائر لو ما خدوش المكافآت بتاعتهم، ان هم كسبوا في البطوله دي 4 ماتشات من الاربعه، وان هم ما خدوش مكافآت ولا ماتش منهم. وانت طبعا عارف حوارات الماما افريكا دي دايما بتحصل كده في كل بطوله. فامل الجزائر الوحيد ان الخناقات اللي عماله بتحصل دي
وان في الماتش اللي فات فيكتور اوزمن لما اتخانق مع اللعيبه وقال لهم بصوا الكوره ومحدش بصله الكوره في 3 4 هجمات كده ورا بعض، وراح مقموص وراح للمدرب وقال له غيرني ومش هلعب، وفضل في الملعب فعلا بيتمشى كده وما بيلعبش لحد ما المدرب غيره. فالخناقات دي هي دي الامل الوحيد للجزائر، لكن الحاجات دي لو ما يعني لو في منتخب نيجيريا ما اثرتش عليهم وان هما خدوا مكافآتهم ولعبوا الماتش والدنيا كانت صافية ما بينهم، فهيكون تأهل سهل جدا لنيجيريا. واخر ماتش معانا واللي هيكون يوم السبت ان شاء الله الساعة 9 بالليل، اللي هيكون ما بين منتخب مصر والكوت ديفوار. الماتش اللي هيكون صعب جدا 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 على منتخب مصر، وخاصة بعد الإصابات اللي ضربت المنتخب، فربنا يستر. يعني مش عارفين حتى نقول إيه، ما هم مسلمين برضه، يعني هم فيهم مسلمين، فأنت مش قادر تتكلم، يعني أنت مش قادر تقول أي حاجة خلاص. اماد ديالو، فرانك سي، في لعيبه كتيره قوي جامده جدا جدا في منتخب الكوت ديفوار، ولكن ان شاء الله ربنا يستر ونكسب. لان انت عندك مره مش عارف كان مروان محسن جاله رباط صليبي وصعدت للفاينل، تاني مره مش فاكر كان مين برضه جاله رباط صليبي وصعدت للفاينل، وادي السنه دي محمد حمدي جاله رباط صليبي وان شاء الله توصل للفاينل، ولكن بقى المره دي بقى نكسبه يعني بعد اذنكم، لان احنا برضه ماشيين على خطى اللي هو ايه، فاينل دور 16 فاينل دور 16، فالمره دي الدور على الفاينل، فاما نشوف بقى ربنا يسهل ونكسب برضو المره دي. وكده يبقى توقعاتنا لدور الثمانيه، مالي والسنغال، السنغال هتكسب، الكاميرون والمغرب، المغرب هي اللي هتكسب، والجزائر ونيجيريا، نيجيريا هي اللي هتكسب لو زي ما قلت لك كده الحوارات اللي بره دي اتحلت وكملوا في البطوله. وما بين مصر والكوت ديفوار ان شاء الله مصر هتكسب، وهيكون ماتش يعني حتى لو صعدنا هتكون بأعجوبة شديدة، فبس ربنا يستر يعني. وبس كان كل فيديو النهارده، اعمل لي لايك وفولو عشان تشوف كل جديد عن فيفا، عن الكورة، عن الفانتسي. سلام.